السلام عليكم، تبارك الله عليكم، كلشي بخير، صباح الخير، كلشي مزيان، كلشي بخير. المهم عندي هاد الفورد هادي، عندي هاد الباب هادي، الباب واللاليطه ديال اللور. الى لاحظتوا عندنا معمره بماسيه ديال الحديد، هذه الماسيه صحيحه. المشكلة هاد ال système هذا اللي كيعملوه وهو chapista ملي كيكمل الخدمة ديالو كيعمر، فهمتي؟ يعني كيجيب لك الطوموبيله معمره. ولكن بالنسبة لي انا ما كيعجبنيش هذا الشيء هذا، فهمت؟ التعميره خصني نعمرها انا باش نعرف شنو كاين فيها، لان ال chapista في الاغلبية هنايا ما كيدريسيوش، فهمت؟ ما عندهمش شي dressage يعني متقون، فهمت؟ ما بقاوش يعني هنا في اوروبا هنايا chapistas، الناس المحليين ما بقاوش chapistas. ولهذا نكملوا على الخدمة ديالنا وغادي نشوفوها ان شاء الله.